ورجعت لكم اليوم كيما العاده بوصفه سهله سريعه ما كتاخذش بزاف الوقت ومكونات ديالها متواجدين في جميع المنازل. غنحضروا مع بعضياتنا كيكه ديال حامض. كتعتبر هذه الكيكه يوميه، يعني فوقاش ما بغيتو تاكلوا شي حاجه دغيا دغيا تقدروا تحضروها. كتجي لذيذه بزاف، تقدروا تعملوا بها الكوتي، تفطروا بها، تعطيوها حتى للدراري صغارين ديوهم معاهم للمدرسه. غنخليكم دابا مع المقادير وطريقه ديال التحضير. غنحتاجو 3 ديال البيضات. الا كان عندكم ديك البيضات الصغارين مره تقدروا تعملوا 4 ديال البيضات. من الاحسن انكم تخرجوهم على بكري، كيف ما كنقول لكم دائما في لي كيك خصنا نخرجوهم على بكري باش النتيجه كتطلع لنا مزيانه، اولا كنحطوهم في شي حاجه فيها الماء سخون غير باش كياخذوا الحراره ديال الغرفه ومن بعد كنستعملوهم. غنزيدوا عليهم واحد الكيس ديال فانيلا، كنزيدوا عليهم قبصه ديال الملح. وبالنسبه للسكر انا هنايا خدمت كاس ماشي عامر ديال العنبه. بالنسبه للسكر تقدروا تعملوا كاس عامر، نص كاس، يعني على حسب الرغبه. انا هنايا حاولت انني نقص شويه ديال السكر حيت الوصفه الاساسيه كيكون يخدموا فيها كاس كبير ديال السكر. كيف ما كتشوفوا كنخلطوا المكونات مزيان مع بعضياتهم. هذه الطريقه اللي كتشوفوها معايا هذه هي الطريقه اللي خصكم تعتمدوها دائما ملي تكونوا كتعدلوا الكيك ديالكم. كتخلي ان البيضات ديالكم كيطلعوا بزاف، يعني كنطلعوا الفوليوم ديال البيضات باش حتى ملي كطيب الكيكه ديالكم كتجي منفوخه بزاف، واخا كتكونوا ما مخدمين شي مثلا بزاف ديال البيض. غنزيدوا عليها الزيت. بالنسبه للزيت عندي هنا 125 مليلتر ديال الزيت، تقريبا كاس ماشي عامر، يعني ناقص منه واحد الاسبوع صغيور. وغنزيد عليه واحد عصير ديال حامضه، تقدروا تخدموا حتى القشور د الحامضه الا بغيتو. وكنطربوا كلشي مع بعضياتو وغنزيدوا عليها الطحين. بالنسبه للطحين هنايا تقريبا احتاجت 2 كيسان عامرين ديال العنبه د الطحين. كنغربلوهم دائما وما نساوش نغربلو معاها حتى الخميره ديال الحلوى، اللي هنايا استخدمت 2 ديال الخميرات ديال الحلوى. بالنسبه للكميه ديال الطحين انا هنايا عملت 2 كيسان حيت ديجا مجربه هاد الوصفه بزاف د المرات، فكنعرف القياس ديالي وعارفه بلي الطحين ديالي كنحتاج منه 2 الكيسان. الا مثلا نتوما كتكونوا هذه اول مره تجربوا فيها الكيك، حاولوا ملي تكونوا كتضيفوا الطحين عمر شويه بشويه وعلى حسب الخليط. هاتينا كتخلط وحنا كتشوف ملي كيتجمع لك الخليط الا بان لك بلي هو خفيف بزاف فديك ساعتك كنزيدوا عليه الطحين. الا مثلا بان لك بلي القوام ديالو مزيان فما كتزيدش، بحال اللي كتشوف القوام كيجي هيدا كيجي مسائل ما ثقيل، كيجي بين وبين. وغنجيبوا دابا المول اللي غنخدموا فيه، اللي الا كنتو غتخدموا هذا المول ديال الزاج فاكتفيوا انكم دهنوا غير الزبده وصافي، ما تحتاج ترشوا الطحين حيت هما اصلا لي مول ديال الزاج ما كيحرقوشي وما كيلصقوشي. الحقيقه الا كنتي غتخدم لي مول ديال سيليكون اولا ديال كيجيو ديال الحديد خصكم دهنوا الزبده وتعملوا ترشوا عليه الطحين ضروري باش ما يلصق لكم شي الكيك ديالكم. بالنسبه للكيك انا غندخلو الفران مسخن 180 درجه، كيحتاج تقريبا 45 دقيقه. الا مثلا كان الفران ديالكم ديك النوع الفران اللي كيكون مجهد وحسيتوا بلي الفوق ديالها يقدر يتحمركم ويتحرق لكم، فكنصحكم انكم تجيبوا واحد الالومنيوم غطيو غير الفوقاني باش الفوق ما يتحرقش، حيت بعض المرات الفوق كيطيب وكيكون الداخلاني باقي ما طاب. ومن بعد ما كدوز 45 دقيقه كنفتحوا الفران، كنخشيو فيه شي موس ولا اي حاجه باش نتاكدوا ان الكيك ديالنا طاب. الا شفنا مثلا باللي الموس خرج لنا وجا فيه باقي شويش، كتحس باللي الكيك ديالك باقي شويش خضر، فكنزيدوا له واحد 5 دقائق. وملي كتساليو ملي كيطيب لكم ما تخرجوهش نيشان وتقدموه، لا ملي كتخرجوه حاولوا انكم تخليوه شويش هيدا حتى يبرد مزيان باش يقدر يسهل عليكم انكم تزولوه من المول ديالكم. وهذا هو الشكل النهائي. الا كانت هذه اول مره تشوفوا الفيديوهات ديالي ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك وتعملوا لايك للفيديو. وشكرا بزاف على المتابعه وخليتكم على خير، بصحتكم.